حننت إلى رؤياك مجد الرحيل مجد الرحيل فنبع الصبر قد نطوى ما كنت أحسب قبل هنا حلب، هنا القلب والحدق، هنا الفن والأدب، هنا التاريخ يعتلي سلم المجد ويرتقي للعلا طلبا وأرب. هنا الأشواق تعتصر والروح تهفو وعلى جدائل الياسمين تغفو يداعبها الحبق. هنا المآذن بالأذان تشدو تجيبها الحارات العتيقة الله أكبر، وأجراس الكنائس تهلل في ساحاتها ترانيم الظفر. عبق التاريخ يضج من أحجار قلعتها، ومسجد الخليل أعلى قمتها يزهو بالفخر. تمشي في حاراتها يكلمك الحجر المعتق، وتناديك القبب، وتسري في مسامعك ألحان بها أعذب الأصوات شدت. تغلق عينيك، تغلق عينيك في نشوة تفارق فيها الروح تلابيب الجسد، وتغوص في عمق الزمان حيث لم يعي التاريخ بعد أبجدية النسب، ويدنو بك من بدء الخليقة أو يكد. وعلى طول الرحلة تأنس برجال ذوي مروءة وشجاعة وأدب، لم يفقد شبرا ودهم ولا حبل الوصال بهم يوما قطع. تشهد المعمورة بصدقهم ووفائهم وأنهم للكياسة والفطنة سبب، وتتعدد الأسماء وتتنوع الوجوه وتتغير الممالك، وتبقى حلب عاصمة الحب والعلم والأدب. تتخطى رقاب الزمن وتمتطي ظهور العصور، مدينة البياض في السريانية، ومدينة الحديد والنحاس في العمورية، والتلة المحدبة في السومارية، وهي حل ولب في جميع اللغات السامية، أي دار الحرب التي تتجمع فيها الجيوش وتنطلق منها لتحقيق الانتصار. فأي فخر لك بعد من اسمك يا حلب، وفي غفلة من عين الزمن تختطف حلب، مدينة المجد والعراقة والأدب، ويطعن التاريخ وتبكي الآثار، ويراق حبر الكتب، ويضاع العلم، ويغتال الأدب، ويكسر ظهرك يا حلب، وتقتطع من أوصالك أطراف كانت تجلب لك الذهب، ويعمد الخاطفون إلى تجهيل أبنائك وتهجير علمائك وطعن الروح منك بالفقر والجهل. وسائلهم لذلك شتى وغايتهم واحدة، إقصاؤك من ورة العلم والمجد والرفعة حلب، وتركيع أهلك أهل الحضارة وفخر النسب. ولا يترك الخاطفون لإزلالك وتهميشك من سبب،
التعليم فيك حقروه وسيسوه فلم يعد لبنيك كما كان غاية وقصد، والدين قولبوه وفي مساجدك العتيقة حبسوه فلا يكاد يبان إلا من تحت الحجب، تجارتك العريقة حولوا طريقها إليهم وأسلموا قيادها لمن لهم ذنب، والعرف في أبنائك أضحى دينا واعتقادا وسند، بعد أن كان رديفا للدين تابعا له يمشي خلفه بتأدب واتباع ودأب. كل المكائد صاغوا وصوروا مستخدمين العنف حينا والكيد أحيانا أخر، حتى الفن ما خلا من تآمرهم، فصوروك في شاشاتهم مثالا للسماجة والرذالة والجشع، لكن آن أوانك يا حلب، قوم انفضي عنك غبارهم وغثاءهم، وازأري زأرة الليث الغضب، اقلعيهم من على تربك الطاهر، واستعيدي مجدك المأسور خلف قضبان الرهب، انهضي في أرواح أبنائك وكوني معينهم الذي لا ينضب، بثي فيهم إيمانا وحبا ويقينا بعود مؤزر، عود حميد لمجد تليد يليق بعروش ياسمينك حلب، ويعود التاريخ ليمسك القلم ويكمل قصتك التي بدأت من بعيد الأزل، ويسطر أروع ملاحم البطولة التي تثأر للمجد الذي انتهب، وتعيد تشييد نصب الأخلاق وبناء صرح العلم وإقامة ميزان العدل وما ضاع من فن وأدب، وتحمل أرواح أبنائك وهي ترقى للجنان اسمك عاليا لتخلده في السماء بأحرف من ذهب. حلب، وما أدراك ما حلب، سندع التاريخ يحكي في حلقاتنا ويروي قصة السؤدد والمعالي والرتب، وسيروي التاريخ أيضا ما جنته يد الذئاب وأي مجد قد غصب، لكن عمرا بتاريخ الأزل لا شك ممتد للأبد، وهنيئا لنا بك حلب.